السلام عليكم، مرحبا بكم في cuisine de نويلا. اليوم نعملو un roulé au citron puisque رانا في la période تاع الليم، donc c'est l'occasion. نحتاج 4 بيضات و 100 غرام تاع السكر، 120 غرام تاع la farine وشويه تاع la vanille. La vanille تحبوا تعملوا les sachets ولا هكذا l'extrait تاع la vanille. نبداو بالبيضات، نكسرهم ونعمل البيض والسكر، نخلطهم حتى يطلعوا مليح، حتى يولي crémeux. عاد باش نزيد la farine. La farine نخلطها délicatement ب une spatule، c'est ça العفسه تاع la génoise. هاد la génoise سهله بزاف، ما فيهاش كامل les ingrédients بزاف، و en plus réussie. تخدموا بها ال roulé ولا تنجموا même تعملوا بها une tarte. ولا نزيد شويه تاع la vanille. هذه غير la vidéo راه خفيفه، sinon تخلطو غير بشويه délicatement باش le mélange ما يطيحش. ومن بعد نجيب ال moule تاعي كيما راكم تشوفوا les dimensions، نعمل فيه شويه تاع papier cuisson، شويه تاع الزيت فوق papier cuisson باش ما يلصقش. ومن بعد نكب la pâte، نمشيها مليح وندخلها ال four على درجه حراره 180، تكون منقصه بزاف وماشي حتى يحمر بزاف، juste يولي شويه doré تخرجوه وما تخليوهش يبرد بزاف. donc يبرد غير شويه قد ما تنجمو توشيو فيه باش تنجمو تلويوه. donc تبعوا معايا، ايطاليه مليح، ما خصش تجيبوه جهه طالعه على جهه. Pour la crème au citron نحتاج كاس ماشي معمر بزاف تاع الليم، jus تاع citron، وكاس ماشي معمر تاع الماء، شغل فايت شويه النص وماشي معمر، وزوج بيضات، زوج معالق كبار تاع مايزينا، معلقه كبيره تاع الزبده، و 150 غرام تاع السكر. نجيب une casserole ومن بعد نخلط كل شيء à part الزبده، الزبده نخليها حتى la fin، والاخرين كامل نعملهم باردين خطره، نخلطهم عاد باش نعملهم في الغاز، نخليو la crème حتى طيب حتى تتقال ونطفيو عليها، ونزيد لها الزبده ونخليها تبرد. هاد la crème تنجمو تعملو بها aussi la tarte au citron. وال roulé ما نعملوش le sirop، خليوه غير هاد la crème دوك تطلق الماء تاعها و le roulé يجي مسمخ. طفيو على la crème directement، تعملوا الزبدة باش ما حدها تكون سخونة باش تذوب. ومن بعد نعملها في الطبسي ونعمل فوقها شكاره كيما مداري باش كيسمو باش ما تعملش هذيك la croûte من الفوق la crème، ونخليها تبرد. كما راكم تشوفوا la crème باينة réussie وتجي trop bonne. Voilà، بعد ما طاب لي ال roulé تاعي خليته شوية يبرد، ماشي بزاف، شغل غير كي تنجمو توشيو فيه بيديكم. ومن بعد نلويه وندخلوه في الفريجيدير يزيد يبرد شوية باش يقبض راسو كي يتلوى. Après واحد 30 minutes ولا عاود نجبدو باش نفرش فيه la crème، عاود ندورو. دوك نقص هذوك les côtés اللي يجيو فاسدين باش تجي نيشان الجناب تاعو. وبعد كيما قلت لكم la décoration كل واحد، انا ما حبيتش نعمل la crème من الفوق باش ما يجيوش déjà trop calories، donc حبيت نعمل غير sucre glace باش ما يجيش فيه la crème بزاف. Donc la recette تاع اليوم سهلة بزاف ورانا في وقتها، في وقت الليم، donc c'est l'occasion عملوا des recettes تاع الليم. La tarte au citron عملتها لكم من قبل، ça fait 7 mois ملي عملت la recette. اللي تحب تشوف اللي تحب تسيها ولا دوك نكتبها لكم في نعمل لكم le lien في la barre d'infos. Voilà، j'espère عجبتكم la vidéo. اللي بديتيها comme d'habitude زيفتوا les photos في انستغرام، نعملهم des stories، وما تنساوش تعملوا les j'aime في la vidéo باش تشجعوني باش نزيد لكم d'autres recettes ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لي des commentaires. Alors هذا هو الكاطو تاعنا، دوك نقصو باش نوريكم الداخل كي جا. Voilà، ها هو دا كي جا من الداخل. Donc هاد la recette ما تراطيوهاش، تهلاو في راسكم. و دوك نخليكم aussi انستغرام و la page فيسبوك تاعي. نتلاقاو في recette جديدة ان شاء الله. بسلامه.